كيفاش عشت؟ معناها حاولنا نخدموا خدمة باش نحضروا les deux matchs هذوما ونوريو وجه باهي. حاولنا ملاعبيه معناها جاو ما همش فرحانين باللي قدموه في كاس افريقيا، حتى الملاعبيه ماهمش فرحانين برواحهم بالمردود نتاعهم. حكينا كونه لازم تكون فما réaction، كونه نجم نوريو حاجة اخرى، كونه نحاولوا نكونوا ما خير. الناس الكل حبوا يعملوا حاجة باهيه. صاروا des blessures قبل ال compétition، معناها مانيش باش نرجع نسمي الملاعبيه الناقصين، mais اكثر من 10 ملاعبيه ناقصين pratiquement، blessures ولا d'autres raisons. والسخيري اللي كان convoqué، معناها مثلا الناس، فما ناس تقول كيفاش نادر الغندري يخلط وبعد يلعب titulaire. c'est normal، وقت اللي احنا عندنا des milieux terrain في ال convocation الاولى، سخيري blessé، حاج محمود تضرب غادي وتقا ما جاش، donc ناقصين ثلاثة في الوسط، عادي donc باش يلعب نادر. مش كان جاو الملاعبيه ثلاثة موجودين ونعيطوا الواحد وبعد يولي يلعب titulaire، صحيح وقتها تولي ماناش cohérents في les choix اللي عملناهم. mais عادي، je pense عمل des prestations correctes نادر، surtout match الاولاني كان باهي برشا. الحقيقة معناها l'équipe كل، هذا رايي انا، بعد كل واحد عنده رايه كيفاش يغزر. على زوز ماتشوات عملنا ماتش ونص باهي، معناها الماتش الاول باهي tactiquement، في les transitions كنا باهيين، جاتنا des occasions، كرة العابدي، عاشوري، كرة الطايف بالراس، البونتو bon فيه وعليه، وهما جاتهم زوز كور في اخر الماتش. donc بالنسبة لنا c'est un match réussi. بعد الماتش الثاني première mi-temps ما كناش باهيين الحقيقه. تعب على خاطر هما لعبوا قبلنا بنهار، نهار الجمعه، و normalement تعرف ال journée FIFA ديما تلعب جمعه وثلاث. لعبنا نهار السبت وخلينا beaucoup d'énergie في ماتش كرواسيا، يعني برشا énergie، حتى les valeurs physiques نتاع الملاعبيه طالعين برشا، معناها on a fait beaucoup d'efforts. فما شوية تعب، فما peut-être زاد كيف كيف من رغم اللي حكينا فيه قبل الماتش، بعد تعمل prestation كبيرة مع الكرواسي تحس روحك en confiance، وفي مخاخنا Nouvelle-Zélande وماتش باش يكون اسهل، alors que حكينا فيه قبل الماتش راهو ماتش صعيب، c'est une équipe très costaud، معناها تشبه برشا لاستراليا، فرد لاعب، فرد profil كيما استراليا حتى الملاعبيه. bon بعد on s'est rattrapé في ال mi-temps، معناها الملاعبيه عملنا bien sûr des changements في l'équipe، عملنا changement في ال dispositif تاع اللعب، حاولنا عملنا discours مع اللاعبين في ال mi-temps، ils ont bien réagi. deuxième mi-temps كانت باهيه، انا personnellement عجبتني، y avait du jeu، فما qualité في اللعب. طبيعة شوف هما les choix ديما après coup ساهل باش تقول كان عملنا هكا وكان عملنا هكا، c'est vrai. bon احنا كنا في ال réflexion نتاعنا معناها في staff où on apporte des changements ونبدلوا، sinon نعاودوا l'équipe اللي عملت ماتش باهي مع الكرواسي، خاطر عملوا un très très bon match، معناها حبينا نعاودوا نعطيهم ثقة ونلعبوهم هما بيدهم. هذا on avait les deux choix هذوما، اخترنا باش نعاودوا l'équipe هي بيدها، وذاك هي الكوره. معناها ça n'a pas marché، عملنا des changements في ال mi-temps زوز، بعد زدنا des changements اخرين اللي دخلوا معناها عملوا de très bonnes entrées. معناها الياس سعد c'est un joueur qui promet، ان شاء الله في المستقبل باش يكون عنده apport كبير للمنتخب. علي غرام اللي بالنسبة لي انا الحقيقة معناها bon نعرفه خاطر نتفرج فيه، اما كي تعيش مع الملاعبي في les entraînements تشوف حاجات اخرين. معناها j'ai découvert ملاعبي qui a beaucoup de qualités. اللي دخلوا الكل، حتى الطيف معناها ملاعبي عنده مستقبل كبير، عمل très très bonne entrée زاد كيف كيف. زدام الدخلة نتاعو كانت باهيه. انا حسب رايي la deuxième mi-temps باهيه، معناها هذا رايي انا. والله كنا الحقيقة معناها باش نقول كنا concentrés اكثر على الخدمه، على الماتشوات، على ال préparation تاع les matchs، على les entraînements، على les réunions مع الملاعبيه، que ce soit individuel ou en groupe، كنا اكثر concentrés. من بعد c'est normal، les gens ils sont exigeants، يحبوا يراو المنتخب في تصويره باهيه. النقد c'est très bien، كان فما حاجات on est ouvert les critiques، ما فما حتى مشكل. كي يبدا نقد في بلاصتو ما فما حتى مشكل، on est ouvert ونسمعوا. من بعد كان فما حاجات اخرين ان شاء الله ربي يهدي. ما عنديش، je me projette pas vers l'avenir توا. باش هذا ليا انا معناها c'est personnel، باش نعاود نعملوا feedback par rapport ال tournoi، صار، شفنا اش عملنا الماتشوات. لازمني نشوف نعاودوا les séances d'entraînement اللي عملناهم، نعاودوا نشوفوا الماتشوات calmement، نحكي لروحي راهو c'est une auto-évaluation ليا انا وكا، ومن بعد مستقبل عند ربي. تصور. هذا ما نجمش نجاوب عليه، معناها هذا ما نجمش انا نقول. طلبوا مني، bien sûr كان الناس تطلب مني حاجه. انا اليوم عملنا tournoi، لا نحكي تقييم لي انا، باش نقعدوا انا ونيس ونحكيو شو عملنا، les choix كذا، خاطر ça fait partie de l'expérience، معناها واحد des événements هذوما يتعلم منهم، شو عملنا، نعاودوا les entraînements، نعاودوا الماتشوات، نعاودوا les choix. فما حاجات internes ما يتحكاوش برا، donc c'est intéressant باش نعاودوا نخمموا فيها.